شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم عندنا صابلي محشو بكريمه تاع الزبدة وال fourrage تاع فرامبواز، يجي بنين بزاف وذوق تاعو رائع ما يتقاومش. كملوا معايا الفيديو باش تشوفوا الوصفة تاع اليوم تاع الصابلي تاعنا بكريمه الزبدة وفرامبواز. نروحوا نشوفوا الوصفة. بالنسبة للمقادير تاع العجينة تاع الصابلي، عندي 250 غرام تاع دهان، زوج مغارف كبار كاكاو بني، مغرف كبيرة شوكولا تاع الطلي، la vanille، خميره الحلويات وزن 10 غرام، عندي sachet تاع خميره، نص كاس sucre glace، زوج حبات بيض كاملين وحبه صفار، والفرينه بالطبع اللي نجمعوا المقادير. نبداو بسم الله. اول حاجة نديرو الدهان، نزيدو نص كاس sucre glace، ديرو la vanille، ديرو شوية من la vanille قد نص ملعقة صغيرة، نزيدو البيض، نبداو نمزجو في الدهان والبيض وال sucre glace. نزيدو كاكاو اللي قلنا زوج مغارف كبار، ونزيدو الشيكولا تاع الطلي. خلطو مليح المقادير. نبداو نضيفو في الفرينة بالتدريج. اول حاجة نديرو شوية فرينه، نزيدو خميره الحلويات، نمزجوها مع الفرينة، نخلطوها مع المكونات اللي ضفناهم. نبداو نضيفو الفرينة حتى تلمنا العجينة تاعنا تاع الصابلي. هي العجينة تاعنا بعد ما لميناها نبداو نفرغوا العجينة تاعنا. نرشو شوية فرينه، نجيبو جزء من العجينة تاعنا، نرشوها غير بشوية فرينه، نبداو نحلو العجينة تاعنا، نفرغوها. ما نرقوها بزاف، ما نخلوها شوية غليظة، ديروها متوسطه. بهذا الشكل نبدا نطبع العجينة. انا غادي ندير هادو الطوابع، وهذا صغير ديرو في الوسط كيما هكا. جزء نخلوه كيما هكا دائري، وجزء غير هذه الدائرة. ندير الحلوة تاعي في الصني. هنايا بعد ما درت العجينة تاعي في الصني، راني مسخنه الفرن تاعي 180 درجه، نديرها تطيب. وبالنسبة للقطاعه كما وريت لكم، هذه القطاعه نديرو هنايا دائرة كاملة كما راكم تشوفوا، هنايا دائرة كاملة، وهذه الصغيرة نحلوها في الوسط كما هكا كما راكم تشوفوا. ندير الحلوة تاعي طيب، من بعد نشوفوا التزيين تاعها. ها هو الصابلي تاعنا بعد ما طاب. بالنسبة للتزيين، اول حاجة نديرو كريمة الزبدة. نبداو نديرو كريمة الزبدة. بالنسبة للدهان عندي 150 غرام تاع دهان، وعندي زوج معارف كبار تاع sucre glace و la vanille. نبداو كريمة الزبدة، نضيفو للدهان sucre glace، نزيدو مغرف كبيرة تاع la vanille، نمزجو هذا الدهان مع السكر و la vanille. باش من نخلطوه بال batteur ما يقعدش يطير لنا هذاك السكر glace. نبداو نخلطو بال batteur. هنا دوك ما غاديش تسمعوني بالصوت تاع ال batteur. نبداو بال batteur غير بالدرجة قليله، ومن بعد نبداو نزيدو له حتى تخدم لنا الكريمة تاع الزبدة تاعنا غير بشوية. نبداو غير بشوية. هنايا كريمة الزبدة خدمت معانا كما راكم تشوفوا. هذه كريمة الزبدة تاعنا. نبداو نديرو كريمة الزبدة الحلوة تاعنا. ديروا بهذا الشكل. نزيدو هادي هكا. بالنسبة للوسط الحلوى غادي نديرو هذا ال fourrage تاع ذوق الفرامبواز، واللي ما متواجدش معاه هذا دوك راه متواجد في عند اللي يبيعوا مستلزمات الحلويات. تقدر تعوضه بال confiture تاع الفرامبواز ولا تاع ال fraise ولا تاع المربى، كل وحده وال goût اللي تحبه. بالنسبة لهذا ال fourrage نديروه في الوسط تاع الحلوى بهذا الشكل. كما هكا كما راكم تشوفوا. زيدوا حبه ثانية. نديرو كريمة الزبدة. نبلعو الحلوة تاعنا، نزيدو في الوسط. هاد ال fourrage تاع الفرومبواز. نكمل الحلوة تاعي كاع بهاد التزيين ونروح نقلاصوها بالشوكولا. هنا بعد ما دوبت الشيكولا تاعي على حمام مائي نبدا نقلاصي في الحلوة تاعي. نجيبوا الحلوة تاعنا نقلاصوها. ديروها تقطر. بهذا الشكل. نكمل كاع الحلوة تاعي ونخليها تنشف ومن بعد نكملوا التزيين تاع. هنا من بعد ما الحلوة تاعنا نشفت نكملوا لها التزيين تاعها. هنايا عندي عجينه السكر باش نديروا لها هاد البابيون كما راك تشوفوا، هذه غادي نستعملها في الحلوة. نبداو نشكلو في البابيون تاعنا. نحطو شوية من عجينه السكر. شوف معايا الطريقة. نرشو شوية sucre glace، عجنوها هكا مليح sucre glace. راهي طرية. ناخذ شوية من عجينه السكر. نديرو في هذا السيليكون، نرشو هادي بابيون اللي قلنا غادي نستعملوها sucre glace. هنايا نبسطو هذيك عجينه السكر بهذا الشكل. هذه هي البابيون، نقلعو من هذيك الزيادة. نزيدو واحدة اخرى. قلنا نرشو هذا السيليكون، نبسطو هذيك عجينه السكر مليح، نخرجوها من هذاك السيليكون كما راكم تشوفوا بهذا الشكل. نزينوها بالملمع الذهبي. هنا عندي غبرة ملمع ذهبي، ديروا شوية من الملمع. نزوقوا هذيك البابيون تاعنا بالملمع بهذا الشكل. نزيدو الثانية. كيما هكا كيما راكم تشوفوا. هنايا عندي شيكولا تاع ال glaçage. هنايا الشيكولا اللي استعملتها شيكولا داكنه، هنايا الشيكولا اللي استعملتها شيكولا بذوق البندق، وهنايا استعملت شيكولا داكنه. نبداو نديرو خطوط تاع الشوكولا بهذا الشكل فوق الحلوى. في الجانب حطوا هذيك البابيون تاعنا بهذا الشكل. زيدوا الثانية. نحطوا البابيون هكا في الجنب. غادي نكمل كاع الحلوة تاعي ومن بعد نشوفوها في صحن التقديم. هيا دي البنات الحلوة تاعنا في صحن التقديم، شوفوا الشكل تاعها تجي شابه بزاف وبنينه. حلو حبه معكم باش تشوفوها من الداخل كي جات. نبداو بسم الله. شوفوا الحلوة تاعنا كي جات من الداخل، بهذيك كريمة الزبدة وهذاك ال fourrage تاع الفرامبواز، تجي بنينه بزاف وشابه. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم. ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم الجديد، وتبارطاجيو les vidéos تاوعي، ونلتقي في وصفات اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم.